أصبحنا وأصبح الملك لله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. الله، يا من أشرقت الأرض بنور وجهك الكريم، أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما بعده، وأعوذ بك يا رب من شره وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم عليك توكلت وبك آمنت، لا إله إلا أنت، اجعل هذا اليوم خيرا لي، وأبعد عني من يريد لي الكيد. اللهم أنر لي دربي بذكرك الدائم، واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم نق لي فؤادي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، ولا تجعل في قلبي غلا ولا حقدا على أحد. اللهم ارزقني من خشيتك ما يحول بيني وبين معصيتك، واجعل قلبي عامرا بذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم قل لكل ما يتمناه قلبي كن فيكون، بقدرتك يا عزيز يا جبار، فإنك على كل شيء قدير. اللهم امسح ذنوبي وآثامي وتجاوز عما فات، وارحمني برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم آمين يا رب العالمين.